السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس والحمد لله يا ربي. نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. ني عارفه هذا الفيديو المنتظر، هذا الفيديو اللي راهم يحوسوا عليه خواتاتي، يعني وقتاش نروح، شحال غادي نقعد، وتحضيرات الحقيبة. المهم كاع هادو راح راني معاكم خواتاتي. شوفوا انا حوايجي كيما حوايجي لميتهم، كيما راكم تشوفوا الخمارات، الحجابات، الجلاليب، les robes. المهم ندي من كل شوية شويه، ما نبغيش نكثر خواتاتي. علاه؟ نبغي نجدد. هنايا درت الجلاليب، انا من عشاق الجلاليب خواتاتي. مستغانمية وهرانية، اللي ما لبست الجلابه ما تبانش عليه مستغانمية ولا وهرانيه. المهم لهنا تاني la trousse تاعي تاع المكياج، هذيك la boîte تاعي، عارفين من جيت نستف تهرست لي، درتها غير هكا في lingettes. كانت هذيك lingette ناشفة، يا درتها فيها ولميت كاع صوالحي لهنايا، les accessoires، ال parfum. كاين واحد البارفان خواتاتي اللي نستعملهم يوميا وكاع باغي نديرهم في ساكي، وهادو كيما هادو اللي ما نستعملهمش يوميا درتهم هنا. قلت لكم ما نبغيش نكثر الربوج، ما نبغيش نكثر صوالح بزاف، parce que راح نبغي نشري في مستغانم، راكم تعرفوا نبغي نشري الجديد. ما هادو صوالحي غير تاع العام اللي فات، يعني سنة هنايا ما شريتش من غير العيد اللي شريت. والدراري تاني، وعجبني بزاف بزاف واحد ال commentaire خواتاتي، دوك نحوس عليه ما نقول لكم في deux ولا trois vidéos، وحده حطته لي، نقول لها ربي يحفظها والله العظيم ومنكم نستفيد. شوفوا خواتاتي، يعني هاد القنوات فيها وعليها، يعني تستافدوا منها بزاف، ماشي من عندي، يعني جميع القنوات تستافدوا هكا افكار، تستافدوا يعني معلومات، صوالح، وحنا نستافدوا من عندكم. يعني من les commentaires تاعكم حنا نقول لكم ديروا لنا les commentaires باش نستافدوا من عندكم. قبل ما تنساو هودو ديروا لنا ال j'aime وكملوا معنا الفيديو حتى التالي، ونقول اللي ماش abonné في القناة فضلا وليس امرا abonner ويفعل زر الجرس باش تفرحوا اختكم ام جواد هكا، باش تعرفوا عليها جديد، وان شاء الله يا ربي ما يكون غير الخير ان شاء الله للقدام. هنا راكم تعرفوا حوايج الشيرات اكثر من الشاشره، وانا نقول ما عندهمش. من نهضر مع ماما نقول واه مساكين ولادي والله غير خاصهم الحوايج، وانا من نجي نطبق نغرق والله يا خواتاتي. وقلت لكم ال commentaire اللي عجبني بزاف بزاف هي تاع واحد الاخت، قالت لي يا اختي ما تكثريش الشرامط، قالت لي يا اختي ما تشريش الربوج بزاف هذاك، يعني والله ما شوفوا خواتاتي كون نصيب ال commentaire راح نحطه لكم. قالت لي ديري مستقبل، يعني الدورو والزوج، تقولي ما عنديش، تقولي انايا دورو والزوج هذوك ما غاديش يديروا لي حاجة كبيره، ما يديروا سكنه، ما يديروليش l'auto، ما يديروليش avenir لولادي. قالت لي الشرامط ينقاسوا، الشرامط يتصدقوا، الشرامط يتقطعوا، بصح قالت لي l'avenir تقعد وتقعد لوليداتك وتقعد ليك ان شاء الله. قالت لي كما نقولوا العمر طويل ان شاء الله. والله غير فطنتني يعطيها الصحة. صح انا مي نروح، ما نكذبش عليكم، مي نروح لدارنا نخسر فاش؟ في الربوش تاع صوالح الدار، يعني نجيب صوالح الدار، نبغي نبدل، نبغي يعني بالك لي يعرفني من القناة الاولى، نجيب الدراوات، نجيب طابيات للصاله، نجيب les stores، des fois نبدل les salons، يعني نخلعو السنة كيفاش ما بدلت الصالون تاعي. انا كل عام نبدل صالون كاع. هي والله عندها الصح، صح تقولي الدور على الدور، وصح تقولي دورو قليل ما يديرش 10 000 شبع يدير لي 5000 شبع يدير لي، والله les 5000 و 10 000 ودير. غير حنا خواتاتي ما نعرفوش قيمتها، تبان هذيك 5000 و 10 000 و 20 000 ما دير لك والو، بصح دير. والله يا هاد الاخت راني ندعي لك بالخير، قسما بالله من ال commentaire تاعك راني ندعي لك بالخير. فرحت به بزاف بزاف parce que علاه؟ فطني. انا من المبذرين، انا اللي نقول لك يدي متقوبه، انا اللي نخسر، انا اللي ما نحوش، انا اللي نقول معليش ناكل اليوم وغدوه يرحمها ربي، وتبالي بلي مازالت الحياة طويلة ومازال المستقبل يعني تاع ولادي وكاع مازال طويل. بصح والله العظيم لا عندك الحق، هذاك البلاستيك ودوك الربوج اللي نشروه، هذوك les ors ما عندهم حتى فايده. بيكون عندك حيطان الدنيا ولا مستقبل يعني شباب لولادك. احنا اكثريا نخمو في وليداتنا ربي يحفظهم، تقولي انا بالك c'est bon يعني حياتي وراني عايشتها، بصح تخمي القدام على ولادك. شنو نقول لك اختي، والله لا فرحت بال commentaire تاعك، ماشي الفرحة اللي فرحتها قد ما وعيتيني على بزاف صوالح. صح ما غاديش نحرم روحي ولا غادي نحرم ولادي ولا، بصح هذاك الخسارة اللي كنت نخسرها. ان شاء الله غادي نقلل منها ال maximum. شوفوا خواتاتي، يقول لك رب مغير الاحوال، سبحان الله مغير الاحوال. السمش الحمان منا انقلبت الرعد، الحال تغيم، بلا راكم تشوفوا الريح ناض، الغبرة، ما تامنوش الحوانت وبلعوا الحوانت. يعني سبحان الله في دقيقة كن فيكون، سبحان الله. المهم خواتاتي انا لميت الكاباس، هاي لميت اللي قلتوا لي وقتاش تقلعي، ان شاء الله بالخميس نقلع. هذه هي، راني نقول لكم وقتاش نقلع بالخميس. شحال نقعد لمدة شهر. ايوا حسبوا لي خواتاتي، الا زدت مور شهر ما تلومونيش. لا ان شاء الله بربي نقعد شهر، شهر كاع juillet نقعده، وبالك سيمانه ولا من الاوت بالك، راني نقول بالك، ما نعرف. حنا نتمشاو غير باش يكتب ربي. يقول لك انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد. انا راني نقول وربي شا كتب لي، هذيك هي. المهم انا الكابتي لميتها، سخفوا الدراري على les hamburgers، سخفوا عليهم بزاف بزاف، وزاد سخفت عليه بنتي برا، وانا ني حالفه فيهم بلي ما ياكلوش ماكله برا، يعني كون ما نكونش حنا عارفين ال restaurant كي دايرة ولا، parce que تعرفي البلايص نقيين، تعرفوا يعني كاين البلايص اللي نشرو منهم وكاين البلايص ما نشروش منهم. المهم قال لي انا زعما هذاك المحل jamais انا شريت منه، jamais يعني كليت منه باباها، وسخفت عليه. قال لي، قلت لها لا، مو راهي حالفه فينا ما ناكلوش ماكله برا الا ما عطاتناش ال OK. شو المرضى اللي مرضتها لي، يعني حلفت بلي ما تاكلش برا. المهم قلت علاه على شوية كيما قال لك خبز وشوية دجاج ولا viande hachée نديرها لبنتي انايا، قلت نديره لهم. علي les hamburgers شو ما يشدوش اليد، ما يشدوش الطياب، بالخف توجديهم. ودرته بالماء، ما درتهش بالحليب. خواتاتي اللي عندهم الحساسية من الحليب وكاع، راني درته بالماء، parce que واحد الخطرة فات عليا commentaire قالت لي ديري لي والله ماني عاقلة بيتزا ولا هكا فطائر ولا بلا حليب. هاي اختي درتهولك بالماء، درت لك les hamburgers بالماء عادي، ويجوا بنين ويجوا خفاف ويجوا علامه. نقول لكم مقادير هكا vite vite. شو درت؟ كاس ما دافي، كاس اللي موالفينه تاع ام وليد، درت ربع كاس تاع زيت، وحده blanc d'œuf، يعني قلعت ال jaune d'œuf وخرتها باش نطلي به من الفوق، مغرف ملح، مغرف سكر، والخميره كيما شفتوا مغرف كبيره. انا ما عبرت ما والو، اللي كان في القوطي درته، parce que علاه جات التالية وهذيك هي باش نغسل القواطه مع la fin. المهم هنايا زدت الملح في التالي خواتاتي باش ما يخسرليش الخميره، ونلمو بالفرينه عادي، يعني ما خليهاش هذيك المدة تاع ال10 دقائق وكاع. لا، انا les hamburgers تاعي تمتم نلمهم، يعني العجينة نلمها تمتم، ما خليهاش ت reposer 10 دقائق الاولى ولا لا، نلمها طريه. راح نسرع لكم شوية الفيديو باش ما يجيكمش طويل. كما راكم تشوفوا المقادير تاع الفرينة، كل وحده وفرينه تاعها. لهنايا دالي تقريبا قريب 3 كيسان، قريب 3 كيسان فرينه، وكل وحده والفرينه تاعها. كاين الفرينة اللي تشرب، كاين الفرينة اللي ما تشربش. ما تقوليش لا طاتني عبر وما خرجليش، عادي تلميها كيما تلمي الخبز. راكم تشوفوا راني نزيد في الفرينه، كلش كمل لي خواتاتي، كلش كمل، يعني راني بقى لي غير تاع غدوه وصاي. المهم انا نقلع في الليل، على هذاك ما نقلعش في النهار، سما حتى نتعشى ونصلي العيشه، ما نقلعوش بكري، سما نقولوا نهار غدوه تاني complet كاع النهار. المهم لهنايا شفت العجينة تاعي، زدت لها مغرف صغيرة تاع زبده. الا ما درتوش الزيت في الاولى، تبغوا تتخلاو على الزيت، ديروا لها مغرف كبيره، والا درتو كيما انا ربع زيت، ربع كاس تاع زيت، اما لا ديري مغرف صغيرة تاع زبدة تكون طريه، وعجني هذا الكازوج هكا وخليها تخمر. ومن بعد من تخمر بوليها. انا بغيتها des petites boules، انا ولادي ما يبغوش des hamburgers كبار، يبغوهم غير صغار. كبار ما ياكلوهمش وما يكملوهمش، نعرفهم. بصح هذوك الصغيرين des mini hamburgers، يعني ياكلو زوج ولا ياكلو ما يصبحوا لهم الغدوه، زعما ياكلوهم normal. ايا هذيك الكمية انايا تجيب لي واحد ال10 حبات هكا بكاس ماء. اللي عنده يبغي يدير quantité كبيرة يضعف الماء، يدير كاس ونص ولا 2 كيسان ماء ويضعف كاع المقادير يضعفهم. شوفوا راني ندير غير des boules هكا صغار، وراح نشعل ال four تاعي. ال four تاعي من نشعله يعني نخليها تخمر مده ال four تاعي قد ما يحمى، ما نخليهاش مده طويلة باش ما تجينيش غير عجين من الداخل، وراح تزيد تخمر في الكوشة. المهم كيما راكم تشوفوا les boules اللي راني ندير فيهم des boules صغار، les mini boules، وكل وحده كيما تبغي la boule تاعها. كاين اللي تبغيها moyenne، كاين اللي تبغيها كبيره. انا قلت لك ولادي يبغوا صغار، تما نصغر لهم maximum، وراح تزيد من تخمر، راح تزيد في الحجم تاعها. كما راكم تشوفوا لهنايا كاع des boules يتهم. شوفوا من كملت هادوك شفت اللواله خمروا. تبان لكم وحده كبيرة على وحده، هي لا، هي السخانه اللي راهي نيش على ال four بالخف راهم يخمروا. خليتهم مده 5 دقائق، مش بالخف خمروا، خليتهم مده 5 دقائق. درت ال jaune d'œuf تاعي كما راكم تشوفوا بشوية تاع قهوة باش يقلع عليه داك النكهة تاع ال jaune d'œuf. تبغى كاين اللي تزيد الخل، كاين انا غير نزيد قهوة خير باش تخرج هذيك la couleur dorée شابه. وندير من الفوق جلجلان ولا سانوج، ولا تبغي تخليهم simples كيما انا بنتي ما تبغي والو من الفوق، نخلي لها زوج حبات ولا ثلاثه، نخليهم لها simples. الطياب تاعهم ما راحش يشد، يطيبوا من تحت normal كيما الخبز، ما تشعلوا عليهم الفوق ويكونوا واجدين. وهنايا les hamburgers تاوعي درت معاهم، كاين لي نص درته بال viande hachée، ما كانش عندي viande hachée بزاف غير شويه، ونص درتها بال escalope. escalope تاني قمته وكاع. شوفوا خواتاتي يجوا خير من تاع برا، parce que علاه صح يعني حاجة نقية، كي عارفه شدتي يعني في وصفتك، ياكلوا ولادك بالصحة والهنا. شوفوا جو ما شاء الله. وزدت معاهم كما قال لك الكازوز والهريسه والمايونيز اللي يبغى يزيد. وهنا هو الخبز وحده تاع les hamburgers. شوفوا كيفاش جاي، يجي كاطو تاكليه وحده هكا، تاكليه يجي بنين بنين تقولي لامونه. المهم خواتاتي هنا وصلت معكم لنهاية الفيديو. نقول اللي ماش abonné في القناة abonné، وما ينساش يفعل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، واللي راهم abonnés ما ينساناش غير ب j'aime و commentaire شباب. تهلاو في روحكم خواتاتي، في الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامه.